هذه نربحوها، ربي يوفقكم ان شاء الله. انا اقول عندي برك détail، السيد الاخ. بوعناني، بوعناني، الحاج. الحاج غياث. بوعناني لبسه من ربح. الحاج غياث. تهضروا تقولوا مقر مقر مقر، ما كاش واحد خضر مبادرة قال خاص قطعه ارض ونبني مقر تاع بلديه لسعيده. كاش. حاولوا تشوفوا الكاس الفارغ. انا خذيت قرار ونحيت من مساحة خضراء وجبتها لل centre-ville، هذه ماشي مليحة. لا راه على بالك المعلومة ولا ما على بالكش؟ ها هي ال siège تاع البلدية جديد هنا en face la cour جديدة. خذينا على عاتقنا، normalement البلدية تاخذ على عاتقها، احنا على عاتق ميزانية الولاية déjà وصلنا نوجدوا ال cahier des charges تاع pour lancer les études، والقرار تاع التحويل تاع القطعة الارض درناه هنا تاع l'environnement. en face سنيناه. تاع سيد الشيخ. ها كنتوا انتم قدم، واش كنتوا ديروا مالا؟ دوك اللي اجتهد باش يريلي مشكل ماشي مليح، واللي ما دار والو تشكروه. انا ما قلتش اشكرني. لا. سبحان الله، على هذيك اللي قلت لك انا ما نخدمش بالعاطفه، انا انسان واقعي، 1 زائد 1 يساوي 2. والعاطفة لازم تدخل الواقع. نحب سعيدة، نعطي افكار اللي تجسد. هذه هي اللي تحبوه. سمع لي مليح الحاج، اللي نحبوه لازم يدي الفايدة. اما تحبني ونحبك هذه بلا فايده، غير شدها. سعيدة نحبوها لازم نخدموها، سعيدة نحبوها لازم نجيبوا لها برامج. اما نحب سعيدة وسعيدة وسعيدة، يا سعيدة كبيرة. انا ثاني سعيدة، راني عايشه هنايا، تساني بالملح، وعندي وظيفة تاعي وعندي مهمة تاعي نكملها. انا جيت شفت واقع حبيت نغيره، هذا ما كان. انا ما نهدرش كي يقول الله لا يكلف الله نفسا الا وسعها، كي ما نقدرش قال ما قدرش بح، بصح عمري لا غلقت باب الاجتهاد. ياك ملي جينا نحوس على مقر، روح لل siège تاع l'EMS، روح لظهر الشيح، روح هكذا روح هكذا، ووفقنا ربي بضحكه درناها في ال centre-ville. ولو البارح كنت راح نزيد نبدل ال siège، راح نديرو في la station urbaine وين كاين les bus، ومن بعد خممت على السكاني اللي من اللور ومول القهوة نغلقوا عليه. إيه كاين نهار كامل وانت تخمم ويا ربي باش نلحق الحل الوسط. الله يفقه.